Chapitre 1, le premier chapitre de la mécanique, les lois de Newton, quand on rappelle les définitions, vecteur position. Alors avant de parler du vecteur position, on doit souligner que l'étude du mouvement d'un corps solide donc s'intéresse surtout au mouvement du point G. Le point G c'est le centre d'inertie, le marquez ديال القصور. مثلا انت عندك كرة كاملة. Alors quand on fait l'étude du mouvement, on n'étudie pas le mouvement de tous les points, mais un point particulier اللي هو G كنا نقولوا le centre d'inertie. Et là بغينا ندرسوا le mouvement تاع une voiture, on va pas étudier le mouvement de tous les points, mais surtout un point particulier, c'est le point G, c'est le centre d'inertie. Le vecteur position. Alors, supposons un corps en mouvement dans un plan X ou Y, un mouvement dans la trajectoire, pour déterminer la position de le corps. يعني باش نعرف الموضع ديالو, je dois connaître son abscisse, le off-sol, et son ordonnée, le orthube, à chaque instant. يعني في كل وقت خصني نعرف الإكس ديالو والإيكغيك ديالو. Donc le vecteur OG كيساوي X fois I plus Y fois G. Bien sûr, si le corps se déplace, راه الإكس والإيكغيك كيفاريو, كنقولوا لهم des fonctions horaires, دوال زمنية. دابا إلا بغيت المسافة OG, شوفوا معايا ها OG, هذا واشنو هذا إكس, وهادي واشنو بناتها لهنا إيكغيك. جو ريبيت, هذا إكس وهذا إيكغيك. إوا إلا درنا العلاقة ديال فيثاغورس, لا لوا دو بيثاغور, غادي تعطينا أو جي هي لا راسين ديال إكس كاري بلوس إيكغيك أو كاري. إكزومبل, إلا خديت ليكزومبل أن, أو جي هي تي كاري بلوس أن فوا إي دو تي موان أن فوا جي. شحال كيساوي الإكس هنا الشباب في هاد الحالة؟ إكس هي تي كاري بلوس أن, والإيكغيك هي دو تي موان أن. دونك إلا خديت باغ إكزومبل في تي إيكالا زيرو, شحال كيساوي إكس؟ يساوي نعوضو تي بالزيرو, دونك تعطينا واحد, والإيكغيك واش يساوي؟ موان أن. يعني في لانستون تي إيكالا زيرو, الإكس إيكالا أن والإيكغيك باردون. دونك إكس égale t carré plus 1 y égale 2t moins 1. Si je prends t égale à 0, donc x égale à 1 و y كيساوي moins 1. غادي تعوضوا t بالزيرو هنا و y بالزيرو. لو كان خديت عاود t égale à 1 seconde, x égale à combien؟ إلا عوضنا هنا بواحد غادي تولي لي زوج, و إلا عوضنا هنا بواحد غادي عاود تولي لكم y يساوي واحد. هنا في t égale à 0 x يساوي واحد, ها الإكس يساوي واحد, الإيكغيك يساوي ناقص واحد. يعني لو كور راه هنا في تي إيكالا زيرو, الجسم راه في هاد النقطة. في تي إيكالا أون سكوند الإكس يساوي زوج والإيكغيك يساوي واحد. ها الإكس يساوي زوج, ها الإيكغيك يساوي واحد. يعني هنا لو كور راه في هاد لابوزيسيون في واحد سكوند. انسي دو سويت. دوزيام بوان دروك, لو فيكتور فيتيس VG, ou bien tout simplement qu'on note V. La définition. Le vecteur vitesse par définition est d de OG sur dt. يعني المشتقة, la dérivée de OG par rapport au temps. بمعنى le VG égale, donc علاش عندكم ال OG هي XI زائد YG, ولا ديريفيناها دروك d de OG sur dt غادي تعطيني d de x sur dt fois i زائد d de y على dt fois g. دونك ها حنا لو فيكتور فيتاس هو d de x على dt زائد هاد d de x على dt كنوطيوها vx, لا بروجيكسيون ديال vg على لاكس دي x, وهادي لابسيس تاع لوردوني ديال لا فيتاس هو vy. لا نورم ديال لا فيتاس vg هي la racine de Vx carré زائد Vy carré. La vitesse s'exprime en mètres secondes moins 1. Maintenant, le vecteur accélération.
لو فيكتور اكسيليراسيون كنوطيوها اش جي ولا تو سامبلومون ا. هاد الاش جي بار ديفينيسيون هي لا ديريفي ديال لا فيتاس بالنسبة للزمن ولا لا ديريفي سكوند ديال او جي. إذن هي لا ديريفي بروميير ديال لا فيتاس ولا لا ديريفي سكوند ديال او جي. خليونا بلا ديريفي سكوند دابا نتمو بهادي. كوردوني لا ميم شوز. هاد الاش جي هي دي في اكس على دي تي فوا اي زائد دي في يكغيك على دي تي فوا جي. دي في اكس على دي تي غادي نوطيوها هادي غادي نوطيوها ا اكس وهادي واش غادي نوطيوها ا يكغيك. إذن لا نورم ديال لاكسيليراسيون هي ا اكس كاري زائد يكغيك كاري افيك لا راسين والوحدة ديالها هي المتر سكوند موان دو. خلاصة القول سكيل فو روتونير هنا عندكم لو فيكتور بوزيسيون عندو لابسيس وعندو لوردوني. لا فيتاس عندها في اكس و في يكغيك. في اكس هي لا ديريفي ديال اكس و في يكغيك هي لا ديريفي ديال يكغيك. و لاكسيليراسيون عندها ا اكس وعندها ا يكغيك. ال ا اكس هي لا ديريفي ديال السرعة تاع في اكس والاخرى لا ديريفي ديال في يكغيك.